خوتي شفتوا هذا المسيد جوزت فيه كامل الحياة تاعي الابتدائية والمرحلة تاعي الابتدائية، واليوم بعد 16 سنة اني وليت باش نكرم احد الاساتذة اللي كانوا معايا وربي يحفظهم، راهم السبب البلاصة اللي راني وصلت فيها اليوم. استاذي العزيز حجيوب صالح، ربي يحفظك. بارك الله فيك استاذ بحمد، ما شاء الله ما شاء الله. تشوفوا استاذ بحمد المستوى اللي راه واصل فيه، الابتدائي ما كانش كاع هكذا، كان المستوى نتاعو ضعيف، الحمد لله بالاجتهاد وبالمثابره راه وصل. راكم تشوفوا الانسان كاع وين يروح في حياته jamais ينسى الاساتذة اللي كانوا معاه وواقفين معاه، على خاطرش بدون هذوما الاساتذة اللي ما لازمش ننساهم ما نقدرش نوصلوا البلاصة اللي رانا واصلين فيها اليوم. حبيت نشكرك يا استاذ، وحبيت نهديك واحد العفسة اللي هي vraiment spéciale من عندي، الكتاب تاعي تاع الانجليزية اللي راك ساهمت فيه بشكل كبير، ربي يحفظك ويبارك فيك، تستاهل كل خير. الحمد لله، ça fait plaisir كيما نقولوا هذا العلم ان شاء الله رانا شرفناك بهذا المنتوج. ça fait plaisir ثاني ربي ينورك ونولي تلميذ عندك ان شاء الله. ça fait plaisir، ربي يحفظك استاذي. سبحان الله، هو بدا العلم زرع فيا البذرة تاع العلم، والحمد لله هذيك البذرة زادت فيا، والحمد لله راهي toucher مئات ولا الالاف ولا حتى الملايين من الناس اللي راهم يشاهدوا الفيديوهات التعليمية. ربي يحفظك استاذي وبارك الله فيك وربي ينورك، يعطيك الصحة، ربي يجازيك كل خير.